يمسيك بالخير يا ابو محسن. الله يمسيك برضاه يطول عمرك. سمعنا نبذاك. يقول أبا ابدأ بذكر اللي علينا فضائله، جزيل العطاء والمد ما خاب سائله، يدبر الأمور وكل أمر يعود له المبتدأ سبحانه ومنتهى له. ألوذ بحماه وقوته واعتصم بها من النفس وابليس الرجيم وحبايله، لي الله انه قل حيلي وحيلتي وخارت قواي من الزمان وهوايله، ولا عاد بشيء يشد بعزايمي والأحلام مكبرها والأحوال مايله، وراحت بي الدنيا ما عينت مطربي وعيني على نولها قاوي اتخايله، واشوف المنايا يفجع القلب فعلها، ذاك قطعت حبله وهذا اتحايله، في من شباب العمر غرك بحموته، ترى شبتك فترة ولا هي طايله، ويا من تنعم في حياته بصحته، ترى شعلت الفانوس تفني فتايله، ويا من غدا عمره وضيع مكاسبه، ترى الآخرة تبغى والأيام زايله. نهاية طريق العمر يا لادمي قبر، وعز الأوادم فوق راسك اتهايله، إذا ما وعظك الموت وش عاد يوعظك، هذه توك أفعاله وهذه دلائله، لي أشد من قوم نزل عند غيرهم، وبكرة على بابك ينوخ رحايله، ولا لك يكود اللي جنيته من الزمن، تقابل به الله يوم كله وفعايله، فبادر بتقوى الله ثم صالح العمل، هذا خير ما في الوقت وبركة حصايله. وفي الختم صلى الله على سيد الملا عدد القطر هم ما لنزب مخايله. يا سلام يا سلام، صح لسانك.